السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناتي. اليوم راح أقدم لكم كعك القدس من أشهر أنواع الكعك الفلسطيني اللي بتشتهر في مدينة القدس بطريقة سهلة وسريعة، وطعمه ولا أطيب ومكوناته بسيطة ومتوفرة في كل بيت. لتشوفوا الطريقة رافقوني لمطبخي ونوروني بحضوركم. المقادير اللي راح احتاجها لوصفتي: 4 كاسات طحين، كاستين الا ربع مية دافية، 3 ملاعق صغار سكر، 3 ملاعق صغار زيت زيتون، ملعقة كبيرة خميرة، وملعقة صغيرة ملح. لتجهيز وصفتي بالبداية بضيف الخميرة والسكر والزيت على المية الدافية وبحركهم منيح. اليوم راح استخدم العجانة لتجهيز العجينة. في البداية بضيف الطحين بوعاء العجانة وراح اضيف باقي المقادير. بعد ما ضفت كل المقادير بشغل العجانة من 6 إلى 7 دقايق لحد ما يصير عندي عجينة لينة ومتماسكة. هون عندي العجينة بعد ما جهزتها زي ما انتم شايفين، ما شاء الله قوامها لين وبتلزق شوية في الايد. بكورها بعملها شكل كرة وراح احطها بوعاء مرشوش بالطحين واغطيها واخليها ترتاح لمدة 45 دقيقة. بعد ما تريحت العجينة لمدة 45 دقيقة وتضاعف حجمها، بطلع منها الهواء وراح رش سطح العمل بالطحين وانزل عليها العجينة واعجنها واجمعها من برا لجوا واعملها بشكل كرة. بقطع العجينة لأربع قطع متساوية الحجم وعملهم على شكل كرات. فيكم تعملوا القطعة للحجم اللي بتفضلوه، يكون حجمها كبير أو صغير. بغطيهم وبخليهم يتريحوا لمدة 15 دقيقة. بعد ما تريحت العجينة باخد القطعة وبفردها وراح ألفها بشكل رول.
باخذ أول قطعة كنت جهزتها وراح أمدها بشكل طولي وألفها بشكل دائري. بعد ما شكلتهم بغطيهم وراح أجهز خليط التخطيط، وراح أحتاج كاستين سمسم أبيض، ملعقة صغيرة سكر وملعقة كبيرة مية. بضيف السمسم بوعاء وبضيف السكر والمية وبخلطهم ليكون الخليط جاهز. لتشكيل كعك القدس في البداية بنزل خليط السمسم على سطح العمل وباخد قطعة العجين وبغمسها بالسمسم وراح أمدها بشكل طولي وبتنمد بسهولة ما بتغلب وقت مدها. وطريقة التشكيل موضحة بالفيديو. والقطعة اللي بجهزها بحطها بصينية الفرن وبكون حاطة فيها ورق الزبدة، وراح كمل بنفس الطريقة لحد ما أخلص كل الكمية الموجودة عندي. هون عند الكمية اللي جهزتها راح أغطيهم وخليهم يتريحوا لمدة 30 دقيقة. بعد مرور 30 دقيقة راح أدخلهم على الفرن، والفرن أنا شغلته قبل بوقت على درجة حرارة 220 من فوق ومن تحت. بياخدوا وقت من 20 ل 25 دقيقة لحد ما يجهزوا وياخدوا لون حلو مع المراقبة. بعد ما جهز كعك القدس الفلسطيني واخد لون حلو وطلعته من الفرن زي ما انتم شايفين، ما شاء الله شكله بيشهي وريحته احلى. الوصفة كثير طيبة ولذيذة وسهلة، ما بتاخد وقت في التحضير ومكوناتها بسيطة ومتوفرة في كل البيت. بنقدمه على الفطور او على العشاء مع الزعتر والشاي، ما في اطيب منه. وان شاء الله تكون وصفتي لليوم عجبتكم وتجربوها وتحبوها.
لا تنسوا الاشتراك في قناتي عالم مليح الهاشم والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد من وصفاتي، وعمل لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.